الا عندكم الكحه، الا عندكم الزكام، الا عندكم نزلات البرد، الا عندكم الكحه الناشفه او الكحه الجافه، غادي نعطيكم اليوم ان شاء الله مضاد حيوي طبيعي غادي تحضروه غير في البيوت ديالكم. ما غادي تحتاجوا لا المواد ولا الادويه كيماويه، غادي ديروا غير مواد اللي هي طبيعيه في البيوت ديالكم. ما غتخرجوا، ما غتشريو، ما غتكلفوا على راسكم. غادي تقدروا انكم تحضروا مضاد حيوي طبيعي اللي غادي تعالجوا به جميع نزلات البرد كيف ما كانت بابسط المكونات كما قلت لكم.